حبايبي الحلوين، مشتاقة ليكم. ما تسألوني كنت وين، كنت بحب بجد والله. فما حقول لكم لقيت حاجة أحلى من ال social media، لكن والله حلوة. المهم أدخل لكم في الموضوع طوالي، ما أطول عليكم. عارفيني بجيكم بالمفيد لأنه أنا المفيد ما يفتر والله، لكن دي الحقيقة يا جماعة. رمضان على الأبواب، وأنا آخر فيديو كان نزلته لكم كان تعليقاتكم طبعا مستحيل قصة عمليات شفط ودهون وكلام زي ده. الحمد لله ما وصلت المرحلة دي، لكن كنت حصل ليها، لكن لحقت نفسي. وكمان انتوا عشان عزيزين عليه وغاليين عليه عايزاكم تلحقوا نفسكم. انا بعمل شنو يا جماعة؟ اضافة الى تمارين اليوغا اللي انا بعملها يوميا المساء، بعدت تماما عن المشروبات الغازية عموما، بعدت عن السكريات، بعدت عن المعجنات كلها، بعدت عن الخبز اللي هو العيش أو الروتي. عشان كده وصلت للنتيجة الأسرع دي. انتوا من أول فيديو نزلت وقلت لي جسمك ضعفتي ضعفتي والكلام ده. والعنصر الأقوى اللي ساعدني إنه أنا أخس في يا جماعة أقل من شهر، تمام، حبوب التخسيس وذلنا، ده اسم الشركة حقها اللي هي حبوب اكسبريس. وعينه ما في واحدة تعمل مفتحة وتمشي تفتش، لا، الأصلية بتلقوها عند لنا. أوكي، الحبوب آمنة يا جماعة، ده السبب اللي خلاني أستخدمها. مستخلصاتها القهوة والشاي الأخضر، لدرجة إنه بيستخدموها عمر 13 14 سنة لين عمر 50 سنة. في توصيل لكل الدول، هخلي لكم الأرقام والروابط حقت الصفحات. إضافة إلى ذلك يا جماعة، طبعا أنا ما بناسبني إنه أنحف نهائيا، لأنه طبيعة ملامح وشي، تمام، على شغلي كويس، لا أكون نحيفة مرة ولا أكون سمينة، يعني حاجة كده معقولة، فهمتوا؟ وأنصح كده بنفسي، ما بحب إني أكون نو، لكن ده ما بيمنع إنه أنا أكون محافظة، تمام، على جماليات جسمي، إنه ما يكون في كلابيص بالجنبات، ما يكون في كرشة، ما يكون في عيوب. يلا معاي لتمارين اليوغا البسيطة اللي أنا بعملها يوميا كل مساء، اللي هي ساعدتني إنه أنا أنحت جسمي وأتخلص من الدهون والكلابيص والحاجات دي. Brooklyn, Brooklyn, Brooklyn. Brooklyn, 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 无敌，吸引你注意，老子们要没有。